البنكرياس على البلي. هنعمل السي تي صار صوت واضح ولا في مشكله؟ ادي عندكم النورمال بنكرياس شكله ده سي تي. الصوت فيه مشكله ولا انا متهيألي؟ الصوت ده هو موجود قوم يا محمد علق على دي يلا. انا مش عاوز اتكلم. يلا يلا حبيبي ورينا دي ايه. يلا خد البوينتر وشاور عليها. النورمال ابيرنس بتاعت الليفر والبانكرياس الاثنين زي ما بيقولوا depicted on the images. depicted يعني shown. picture وdepict يعني show. فيلا قول لنا ده ايه يا محمد؟ ده بس عايزين نمشي اسرع علشان ما ناخدش وقت قوي. ايه؟ مش عارف ما فيش ليجن. مش لازم يكون في ليجن. وريني اناتومي. مش لازم يكون في ليجن. احنا قلنا ممكن يكون في ليجن، ممكن يكون في انترفنشن، ممكن يكون في تكنيك، ممكن يكون في نورمال. احتمالات ايه الواحد يلاقيها نورمال ولازم يبقى عارفها. قد ما عارف الباثولوجي ممكن يكون في باثولوجي، ممكن يكون في ايفيدنس على ان واحد عمل انترفنشن، او يكون في الايفيدنس بتاع التكنيك، القسطره اللي عمل منها ولا الابره اللي دخل فيها ايا كان. فقول لنا يلا فين يمين وفين شمال. واضحه قوي يا نظري، واضحه قوي. يمين وشمال. فين السكيل ساعات ما كانش الحاجات دي بتبقى باينه. السكيل الواحد يقيس بيه. السكيل الواحد يقيس بيه اهو 5 سم اهو السكيل. يبقى الواحد يقدر يعرف الحاجه الدايمنشن بتاعتها من قدام لورا قد ايه ومن جنب لجنب قد ايه، زي ما هو باين في السكيل اهو. شاور عليه مره ثانيه اهو. يلا فين الليفر؟ الليفر اهو. ده الليفر الطبيعي. ده الليفر الطبيعي. يا دوب فيه شويه بص للستراكشرز باينه، في حاجات كده بيضه دنسر عن بقيته. شايفها؟ شاور عليها. دنسر يعني ابيض. دنسر يعني او مور دنس يعني اكثر بياضا. في حتت كده يمكن باينه من بعيد. الواحد بيحب يشوف حاجه من قريب ومن بعيد ومن مسافه متوسطه. البعيد له برسبكتيف منظور غير القريب، يعني بيشوف حاجات ساعات مختلفه. باينين كده في حاجات بيضاء. دي الباسلز بتاعت الليفر ما تهمش، لكن ده هنعتبر ده نورمال ليفر عشان لما نشوفه كمان شويه ليفر مليان حاجات نورمال بيلي راديكالز. يعني تفرقوا بين دي وبين دي. شفتوا طبعا الباثولوجي اللي في الليفر كلها، لكن هنبص على البيلي راديكالز. فين الكيدنيز؟ ادي الكيدنيز اهم. فين السلين؟ ايه؟ انت بتقول مو؟ طيب ما هو في بيقولوا الانتبيليتي بتاعت الولد. ما هو هيطلع ايه يعني؟ الحمد لله احنا شرحنا الجسم من زمان، ومن عصر النهضه عرفنا الحاجات اللي موجوده. ما بقاش في شبع ممكن يطلع لنا جديد. ده اكيد السلين. وما هيبقى ايه تاني؟ فده السلين. صح. ده السلين. هم فين الكيدنيز؟ الكيدنيز اهم. الكيدنيز باينين مش شايفين ولا انا؟ فين الساكروسبايناليس؟ فين المصل اللي اسمها الساكروسبايناليس؟ الساكروسبايناليس دي اللي بتبقى ورا هنا. طيب فين هنا؟ ايوه هي دي. برافو عليك صح. فين المعده؟ المعده اهي. العين ده شارب صبغه بيضاء اسمها جاستروجرافين، وعنده الاير فلويد ليفل بتاعه. ده الجاستريك اير بابل الطبيعيه. الجاستريك اير بابل الطبيعيه تبقى موجوده، ما فيهاش اي مشكله. الريكتس ماسلز. فين الريكتس ماسلز؟ الاثنين ابدومينال ريكتاي. الريكتس ابدومينس اهم. الثلاثه ماسلز بتوع الانتيريور ابدومينال وول على جنب اهم. نشاور عليهم انت. ايوه صح. الظل يعني. تمام. الريبس. فين الريبس؟ ورا. دول الريبس بالظبط. خليك على جنب عشان لما تشاور ما تعديش الشاشه كلها.
ايوه بالظبط. امال ايه فين الديدينم؟ فين الديدينم؟ الحته البيضاء الصغيره. طب فين الجول بلادر قبل الديدينم؟ فين الجول بلادر؟ فيها كونتراست. السود شاور جواها. بص ده ايوه هي دي الجول بلادر. دي الجول بلادر. الحاجه الغايبه لسه بتخص الليفر دي ناحيه اليمين قدام. دي الجول بلادر. علاقتها بالديدينم واضحه. علاقتها بالديدينم. الديدينم هو اللي جنبها، الابيض اللي جنبها بالظبط. ده الديدينم. في حتى نقطه ايه، في نقطه ايه الديدينم ممكن يكون في افلو ده تاني. شاور على نقطه الهواء دي اللي موجوده اهي بالظبط اهي. العلاقه بين الديدينم والجول بلادر دي بتوري ان ستون في الجول بلادر ممكن تأثريت انتو ذا ديدينم عن طريق فيستولا. لسه جايبها في الامتحان اللي فات ده يوم الثلاث enumerated complications of gallstone. واحده منهم الجول ستون إلياس. واحد يبقى عنده كوليسيستايتس وستون في الجول بلادر والجول بلادر انفليم تفسكليت تو ذا ديدينم وتنزل الصوم بتاعتها انتو ذا ديدينم وتعمل في التيرمينال ايليان جول ستون إلياس. وجالهم برضه كوليسيستايتس. جالهم واحده عندها بين في الراتيك كوادرنت مش عارف بحراره ولوكوسايتوزز اكيوت تندنس وريباوند اكيوت كوليسيستايتس. يعني اللي كان عارف الجول ستونز وحكايه الجوندس والكلام ده هيبقى عمل جزء كبير من الامتحان اوريدي. الديدينم الجول بلادر. فين الهيد اوف ذا بانكرياس؟ احنا كان غرضنا نشوف البانكرياس كويس. شايفين البانكرياس؟ البانكرياس ديبيكتد يعني شون. DEPICT. بصراحه مكتوب كتير قوي في الكتب بتقول ده this diagram depicts الحاجه دي. فادي اشار عليه تاني اهو. لا مش هو ده. مش البانكرياس مش هيبقى ابيض قوي كده. البانكرياس ما هوش باسكل للدرجه دي. الليفر يبيض، الكدنيز يبيض لما يجي صبغه، لكن البانكرياس لا. فاللي ورا البانكرياس ده ايوه ده. انما الابيض اللي وراه ده الستانيك بين. في حاجه بيضه وراه ماشيه بطوله او يعني بعرضه. مش عارف طوله ولا عرضه، مش فاهمين اقصد ايه. هو هنا البانكرياس مش هنعمل كده فيبقى بالنسبه للبينز مختلف. شاور عليه تاني مع اللونج اكسس. دخل البتاع دي ده نهايه الستانيك بين ناحيه اليمين لما كبر. ده اسمه ايه؟ ده اسمه كورتال بين. الستانيك بين هو اللي ماشي طول البانكرياس. الحاجه بيضه ماشيه ورا البانكرياس كله. لا الخط بطول البانكرياس بطوله البانكرياس اللي فوق اصلا بطوله. في حتى ابيض قوي اهي. ايوه دي ده الستانيك بين. الستانيك بين ورا البانكرياس. الستانيك ارتري ماشي عند الابر بوردر بتاع البانكرياس. احنا قلنا السي تي بيوري اناتومي. انا قاعد اقول لكم اناتومي، احنا مش اناتومي وقاعدين بنعيد عشان ورانا ايه. احنا لسه الحمد لله في ديسمبر ومناش اي حاجه خالص تخلينا مسرعين. كنا ممكن نعمل مره سي تي وخلاص، بس احنا ما بنعملش كده. عايزين نوري حاجات وبتتحسب في الجي اي تي. على فكره الحاجات دي هو الجي اي تي يعني هو هيبقى ايه. فالحته المبيضه اللي ماشيه في ظهر البانكرياس ده ستانيك بين. نفضل نمشي معاها لغايه ناحيه اليمين توصل تبقى كورتال. شارع الكورتال بين. فين الكورتال بين؟ الكبير اللي ورا. لا اللي انت كنت شعر الاول. بص ده الاورطه. ده الاورطه. شعر الاورطه تاني. شعر الاورطه تاني. ده الاورطه. الكوره البيضاء القدام التبري دي الاورطه. شفناها مرات كتير قبل كده. وشفنا ايه في الاورطه قبل كده؟ انيوريزم. شفنا انيوريزم في الاورطه انا متاكد. فدي الاورطه. دي الاورطه اللي جنبها. روح كده على ايوه ده ايه ده؟ ده الانفيريور فينا كيبا. ده الانفيريور فينا كيبا. ده الاي بي سي. الاي بي سي طبعا مش هيبقى كوره. الاي بي بيبقى اوفر ولا اوبلونج بيبقى هو منظره. فده الاي بي سي. ده الانفيريور فينا كيبا. الاورطه طالع منه برانش. في برانش طالع منه ناحيتك اهو. في بتاع الاورطه. الاورطه اهو. في برانش بقى طالع منه ناحيتك ماشي بالعرض.
ايوه ده رينال ارتري. ما بيعملوش رينال ارتريز كتير لانه صعب ان الواحد ينشن على طلعه رينال ارتري من الاورطه. هو دي سلايس بياخدها لو ما جاش في الخارجه بتاعت الرينال ارتري من الاورطه مش هيبان، لكن هنا باين. وفي نقطه قدام الاورطه شايف؟ ايوه دي ده السوبيريور ميزنتريك ارتري. ده السوبيريور ميزنتريك ارتري هو لسه ورا البانكرياس، ان هو بعد كده هو بيبقى اول وراه بعد كده يبقى قدام بيعمل كده ورا النك، بعد كده قدام الانسينيت. يبقى الاول ورا النك وبعد كده يبقى قدام الانسينيت بروسس. فمعروف علاقته هنا لسه هو ورا، بعد كده يجي في الميزنتري يبقى قدام البانكرياس ويعدي قدام الجدينم طبعا الثيرد بارت. ورينا اناتومي تاني، ده منظر هنعتبر ده نورمال بانكرياس. نعتبر ده منظر النورمال بانكرياس. طبعا اشهر حاجه تيجي في البانكرياس ان الواحد ممكن يبقى عنده بانكرياتايتس، ولا يبقى عنده كرونيك بانكرياتايتس بالكالسيفيكيشن، ولا يبقى عنده بانكرياتيك سوبوسيست، ولا يبقى عنده طبعا هيد كانسر. يعني هي دي الحاجات اللي هتبقى يهمكم. هو البانكرياس كده هيبقى برين ينتج بانكرياتايتس ويعمل سوبوسيست، يا يتعور ويعمل سوبوسيست برضه، سوبوسيست هنتكلم عليها حالا، يا اما يبقى كالسيفايد في الكرونيك بانكرياتايتس، يا اما يبقى فيه كارسينوما اوف ذا هيد. كنا بنقول دايما لما الواحد بيتكلم على الجراس ابيرنس اوف اني تيومر بيحب يقول المكان. البانكرياس اكثر حته بيجي فيها تيومرز هي الهيد. هي الهيد طبعا ممكن يجي بودي بين ما يمنعش، لكن اكثر حته بتيجي هي الهيد. لما تيجي في الهيد كانه البالدك ورا الهيد تضغط على البالدك وتعمل ايه؟ اوبستراكتيف جوندس زي ما انتم عارفين طبعا. الاوبستراكتيف جوندس قلنا عليها بتيجي لسببين، يا ستون في البالدك في ست صغيره، يا كانسر هيد في راجل كبير. طبعا الاكسبشنز الحمد لله لا تهبل، الدنيا ما بتخلوش من الاكسبشنز كلها. الاكسبشنز دي القاعده الحقيقه، يعني نحط قاعده وبعد كده نقعد نخلفها. انتوا عارفين بيقولوا rules are made to be broken. بالظبط كده بيقولوا بنحط قاعده عشان نكسرها، لان هو كده بنحط قاعده ولا القاعده عمرها ما تمشي، لكن لازم تكون موجوده. فاهي ادي الاناتومي. لما ورينا تاني الجبين شرع الجبين ما هو عشان كده الواحد لازم لما يعمل ابدومين سي تي يدي صبغه. لو ما اداش صبغه يبقى مش عارف فين الباور، تلخبطه قوي، يقعد يقول هي دي حاجه ولا دي باور. فلازم يدي صبغه يشربها على الاقل. طبعا ممكن نعمل صبغه سي تي على البطن من غير صبغه، بس هيبقى ليس ذان اوبتيمال. عارفين تقدر تقول اوبتمايز يعني خلوا كل حاجه تبقى اوبتيمال، ما تاخدوش تشانسز. الصوت واضح؟ انا مش سامع، انتوا سامعين لغايه الاخر؟ الجول بلادر، ورينا الجول بلادر. left lobe of the liver، الليفت لوب اوف ذا ليفر بيتقسم ببلين ماشيه ما بين الجول بلادر والاي بي سي. يعني لا بس الاي بي سي لما يبقى انتراباتيك الحقيقه فمش هيبان هنا. الكيدنيز، شعر الكيدنيز ليه مبيضين كده؟ ليه بيض؟ ايه اللي خلى الكيدني ليه كده؟ عشان الكيدني فيري فاسكولار. الكيدني من غير فاسلز ما تشتغلش. مش هي الدم بيعدي فيها عشان يبقى فلترد، من غير دم مش هتشتغل. فهي طبعا فيري فاسكولار، باينه بيضه قوي زي العظمه. يعني عندي طبعا واخد اي بي كونتراست. اورطه اهي، سوبيرميزنتريك اي بي سي، بورتال فين قدام يا حبيبي، بس كده. غير امشي معاه ناحيه الشمال. ايوه امشي معاه هو، يمكن ايوه في جهه، ايوه ده ايه؟ ده ماشي بطول البانكرياس، ده الستانيك فين. الستانيك ارتي بيبقى عند الابر بوردر. ليه الفيسلز هنا مش باينه زي الكدني كده هايبر؟ عشان يعني دي كونتراست مش واضح فيها. عشان دي فينس فيز. والاورطه برضه الاورطه مالها؟ عشان غالبا فيز متاخره. الكدني جت، الصبغه جت في الكدني، فدي بقى فيز متاخره شويه. صعب ان الواحد يقول ليه مش كل حاجه بيضه زي بعض، ان عمرها بتبقى زي بعض في نفس الوقت بيضه، لانها فيها فلو. السبين، ورينا السبين، ورينا المعده، ورينا البانكرياس. اديكوا عارفين منظر البانكرياس الطبيعي اهو واضح ومفيش مشكله خالص. والفورتال بين عارفين انتوا الواحد لو ابتدى من السباين
شعر سباين. فين السباين؟ ادي سباين. يبقى قدام السباين في ايه؟ لا سيبك من الاورطه. قدام السباين في مين؟ على اليمين. على اليمين. ما انت لسه على قدام السباين. ايوه ايه؟ الاي بي سي. قدام الاي بي سي في فورامن. قدام الاي بي سي في فورامن اسمه فورامن وينسلو. قدامه البورتال فين. قدامه البايل داكت والهيباتيك ارتري. البايل داكت طبعا على اليمين والهيباتيك ارتري على الشمال. قدامه البيريتونيال كافيتي. عارفين الفري بوردر اوف ذا ليستر اومنتم والفورامن وينسلو والليستر ساك اللي هو ورا المعده. حته البرتيم اللي ورا المعده اسمها الليستر ساك، حته البرتيم اللي قدامها اسمها الجريتر ساك. شكلكم مش معايا. ده اناتومي وريه رهيبه. لما نبتدي من قدام نلاقي جنرال بيرتيم كافيتي، نرجع لورا نلاقي البايل داكت والهيباتيك ارتري. البايل داكت على اليمين والهيباتيك ارتري على الشمال. وراهم البورتال فين. الثلاثه في حته بيقولوا عليها ذا فري بوردر اوف ذا ليستر اومنتم. ورانا فراغ مدخلنا على الليستر ساك اسمه الفورامن اوف وينسلو. ورانا الاي بي سي. ورانا السباين. اهو ورينا تاني يا محمد. ادي السباين. الحته عند بين دي في حاجه بين الكيبه والفرتبرا. انت ليه ليك حق طبعا. تمام. ايوه دي حته كراس. الاي بي سي شرط على الاي بي سي بقى. اي بي سي وبعدين قدامه ايه؟ البورت. قدامه في فورم وينسلو مش باين هنا لانه حته يعني بوتنشال سبيس فمش هيبقى باين. بعد كده في البايل داكت والهيباتيك ارتري هنشوفهم في افلام ثانيه. خلاص احنا مش هعرف المنظر اللي باين على الايمج اللي على الاوفر هيد باين منظر البانكرياس برضه. انتوا شايفينه كويس ولا لا؟ ادي اطلع شاور على البانكرياس. انت اسمك ايه؟ طب يلا ورينا كده. اطلع شاور على البانكرياس على الايمج الكبيره. فين البانكرياس؟ تعال من اي حته. احنا ما عملناش عليك تجربه الترانسليشن. انت مش تنصوص. خلي بالك. عايزك تعالى على جنب. ورينا فين البانكرياس. برافو عليك. اهو كملوا. برافو عليك. وشايفين بيبقى له ساعات الابييرنس ان هو زي لابيليتد كده، ان هو بيبقى منظره كده فعلا. فشايفين منظره عامل ازاي؟ ده اجين نورمال بانكرياس. ده البانكرياس الطبيعي. لو لقينا حواليه فلويد ولقينا الديفينيشن بتاعه مش قادرين نديفاين البانكرياس بروبرلي يبقى فيري سسبيشس ان الان عنده بانكرياتايتس. لو لقينا المنظر ان في فلويد اراوند البانكرياس ولقينا الاورجن مش قادرين نعمل لها بروبر ديفينيشن فبنسسبكت ان الان عنده بانكرياتايتس. البانكرياتايتس انتوا عارفين بيجي جاستريك بين اكيوت ابر ابدومين بين وايه؟ وفوميتنج ويعلي انزيم مشهور قوي في الدم يعلي الاميليز. يبقى لما حد يقول لكم واحد ولا واحده عندها جولد ستونز وجاله ابر ابدومين بين وفوميتنج وعنده اميليز 1000 ولا 2000 ولا رقم عالي قوي كده، يبقى اول حاجه تخطر في بالكم انه ده بانكرياتايتس. وده مش بيبقى انفكشن. ده مش انفكشن. ده مش هندخل في سببه ايه بس ما هوش انفكشن. هو انفلاميشن بس مش انفكشن. وعلاجه كله فلويد ثيرابي. مفيش علاج له واضح. كله فلويد ثيرابي لان بيبقى فيه فلويد لاس كتير من الفلويدز اللي حوالين البلين بانكرياس. تعمل ايه؟ طب السي بي بي هيوطى لان بتعمل هايبوفوليميا. ما انا لسه بقول علاج البانكرياتايتس الاساسي هو ان الواحد يدي محاليل لانه هايبوفوليميك من اللي بيقولوا عليها فلويد سيكوستريشن. انتوا عارفين الحته اللي انفليمت بقى مليانه فلويد، فالحته اللي بتبقى انفليمت هنا ريترو بيرتونيوم فالفلويد تتحبس فيها. سيكوستر. انتوا عارفين كلمه سيكوستر دي. ورينا كده الكروره بتاعت الدافرام
دكتوره ايه انت عندك بانكرياتايتس هنا؟ ورينا الكروره يا حذيفه اللي باينه هنا، ورينا الكروره بتاعت الدايفرام تحت الاورطه. بص ورينا الاورطه دي الاورطه. شايف بقى في حاجتين رفيعين طالعين. ايوه برافو عليك. رجعهم من الفرتبري لان هم طالعين من الفرتبري على فكره. هم طالعين من الفرتبري رايت ولفت، واحده اصغر من الثانيه. شاور عليهم تاني اهو رجعهم. ايوه دول مش فيسلز، دول الكروره اللي هم الاوريجنز بتاعت الديافرام الفرتبري. طيب خلاص بالتالي والمعده باينه والليفر باين والاورطه باينين والسليم باينين، مش كده ولا يعني مش عاوزين بقى نقعد نضيع وقت؟ بس طبعا الكونتراست هنا اوحش بكتير من الكونتراست اللي كان موجود هنا. خلاص انا متشكر جدا جدا. الانج دي مقلوبه، او يا اما ده واحد عنده سايتس انفيرسس، يا اما هو صوروه غلط، يا اما احنا حطيناها غلط. انا مش رايي انكم تصوروها، علشان يعني مقلوبه. يعني مش معقول لما نوري حاجه تبقى مقلوبه تقولي انت عملت كده ليه؟ انا مش عارف، ما اعرفش انا عملت كده ليه. بس ادي الليفر وادي الجول بلادر وادي الكيدنيز بالظبط كده. الباب يعني متصوره هنا مقلوبه بالظبط. كان زمان قبل ما يستاندردايز حكايه ان اليمين يبقى يمين والشمال يبقى شمال، اول ما عملوا سي تي كانوا بيلخبطوا الصور كده. لكن دلوقتي احنا عارفين احنا بنحط العين على ظهره، نقطعه من فوق ونقف عند رجله، ما عارفين كده، بحيث ان يمينه يبقى عكس يميننا وشماله يبقى عكس شمالنا، كانه واقف قصادنا بوشه، ينام كده يبقى يمينه يبقى هنا وشماله هنا عكسنا. فدايما اليمين هنا، ده حاجه ستاندرد. لكن لو تاخدوا بالكم الحته دي، لا طبعا ده حته جديده، والحته دي كلها السفينه عامله ازاي؟ البانكرياس فيها فيري هيزي، بيقولوا blurred، بيقولوا smudging، فتبقى مش ديفاين كده. يقوم الواحد يقول ده اكيد بانكرياتايتس. انتوا عارفين الخوف من البانكرياتايتس ان الواحد يبقى عنده حاجه ثانيه ويقول ده بانكرياتايتس وما يفتحوش، يبقى بيرفوريتد ألسر وده بانكرياتايتس، او بالعكس يبقى يقول ده بيرفوريتد ألسر يفتحوا يلاقي بانكرياتايتس. مش مستحب ولا دي، يفضل ان البانكرياتايتس يبقى مانجد كونزرفتيفلي، والبيرفوريتد ألسر طبعا الحاجات دي تبقى اوبريتيف. هنشوف صوره ثانيه معدوله في وقت من الاوقات. عندنا اي حاجه ثانيه؟ بانكرياس؟ لا دي مش عاوزينها دي خالص. هنحط واحده هنا. رجع اقول عشان ما نبقاش انتوا شايفين؟ متشافه. يمكن انا بشوف حاجات انتوا مش شايفينها، وسمعت معروفه. مين هيجي يعلق عليها؟ احمد محمد يجي. اختياراتي هي للاسف. انا بحاول اختار الناس التانيين وبرضه بختار نفس الاختيارات. يلا علق لنا كده بسرعه على الفيلم ده. باين ولا لا؟ الناس اللي قاعدين فوق مش عارفين قاعدين فوق ليه، بس ما تيجوا تقربوا. احنا بنتكلم عن البانكرياس، اتكلمنا عن البانكرياس. البانكرياتايتس بيطلع، في اكيد بانكرياتايتس بيطلع البانكرياتيك جوس بره، اللي هي مليانه اميليز، وعشان كده تبقى ابزورب الاميليز يعني في الدم. الاميليز ومين كمان؟ واللايبيز هو المور سبيسيفيك. الاميليز هو المور بوبيلر. انتوا عارفين بيقولوا السيكا غيرنا طول الوقت، فالاميليز هو اللي له الشهره، لكن اللي جاب مظبوط هو اللايبيز. ما بنعملش لايبيز كتير، نعمل لايبيز لما نشك قوي انه مش بانكرياتايتس او احنا عاوزين نتاكد من بانكرياتايتس. لما البانكرياتيك جوس تطلع لبره بتطلع في الريترو بيرتونيوم، لكن كمان ممكن تكون فاتحه البيرتونيوم اللي قدامها وتجمع ورا المعده.
ورا المعده حته اسمها ايه؟ اللاسر ساك. انتوا عارفين البرتين مقسومه لجريتر ساك ولاسر ساك، في حته ورا المعده اسمها اللاسر ساك ما تتبانش الا لما الواحد يفتح الجريتر اورنتا ويدخل جواها، يعني لما القطاع افتح البطن كده ما اشوفهاش. فدي بتبقى لما نكولكت في اللاسر ساك فلويد مليان اميليز ولايكيز ومالوش epithelial وول، يوم يقولوا عليه بانكرياتيك سودوسيست. انتوا شكلكم مش معايا. ودي بتاع مشهوره قوي، واحد اتخبط في بطنه، ده كان لسه بقى عندنا الولد ده امبارح بالليل، ولد صغير كده عنده 6 سنين مخبوط في بطنه، ومن امبارح ابتدت بطنه تبقى تندر وريجيد. قلنا هنفتحه، فتحناه لقينا البانكرياس بتاعه مقطوع، البانكرياس بتاعه ترانسكتد. لو كنا ما فتحناهوش كانت الفلويد بتاعت البانكرياس هتليك في اللاسر ساك اكتر، وبعد شويه يبقى حواليها فايبر تيشو وول وتعمل وات يقول بانكرياتيك سودوسيست. سيست معروفه، يعني ايه سودوسيست؟ هي مش مالهاش ابيثيليال لايننج. مالهاش ابيثيليال لايننج زي ما اسامه يقول. السيست او لا ابيثيليال لايننج تبقى بروسيست، او مالهاش تبقى سودوسيست. وليه بانكرياتيك؟ عشان البانكرياتيك جوس مليانه اميليز. وفي البانكرياس ساعات يطلع في الستات المتوسطين العمر السيستيك نيوبلازمز، ساعات يلخبطونا مع البانكرياتيك سودوسيست، لكن مش موضوعنا دلوقتي. فالبانكرياتيك سودوسيست تيجي بعد التروما وتيجي بعد البانكرياتايتس، وبعد التروما تبقى ميست ساعات. كل واحد بعد ما يتخبط في بطنه بعدها يمكن بسنين تلاقي بطنه قاعده ايه؟ بتسوال، يبقى عنده بانكرياتيك سودوسيست. يلا يا احمد بعد المقدمه دي قول يلا فين المعده؟ قلنا فين المعده؟ ايوه برافو عليك، دي المعده. طلعها من فوق كده، طلعها من قبل كده، ومن قبل كده كمان، من قبل كده ايوه، ومن قبل كده كمان اهي. المعده مليانه صبره اهي، مليانه صبره اسمها جاستروبلازميك. لو ادينا فيريان للعيان تلاقوه عمل ارتيفاكتس بوظ الصوره. الفيريان راديو كيك قوي على السي تي ما يستحملوش، لان السي تي حساس قوي. اللي بان بقى للمعده ايه اللي حصل للمعده؟ المعده شايفين الاول كانت كويسه، لكن الحته اللي تحت منها بوش كتيرلي، وبقت زي ما هو بيقول بقت تلال، بقت عامله رفيعه قوي كده وتزق قدام. اهي فين هي؟ فين؟ اهي وهي بصوا عامله ازاي؟ بقت قدام وراها حاجه ناس كبيره. طبعا لو ما كناش ادينا صبر كنا ممكن نقول دي المعده، بس هي مش المعده ليه؟ مش مليانه صبر. ما هي لو كانت المعده كانت الصبر اللي باينه قدام دي كانت نزلت جوه الفلويد ده، فدي تبقى يا اما بيري بانكرياتيك فلويد كولكشن، اما بعد 6 اسابيع تبقى سودوسيست لما يبقى لها وورد. اول ما يبقى لها وورد تبقى سودوسيست، قبل كده تبقى اسمها بيري بانكرياتيك فلويد كولكشن. مشهوره قوي، الصمت تتزق لقدام وتتزق ساعات ناحيه الايه، الناحيه دي اللي هي ايه اليمين، تبقى كريسنت تبان في البيريوم ميلز كمان. انتوا ليه مش معايا؟ دي صوره سيبكم الكلام هقوله ده، انا بقول اي كلام. الصوره اهي، يعني حتى لو انتوا زهقين من الكلام اهو صوره حلوه قوي. دي من الهيوج ابدومينال سيستس، لان انتوا عارفين في انتيتي كده لما تجي لنا ابدومينال ديستنشن نفكر لحسن يكون زي ما انتوا عارفين هيوج سيست، زي واحده ست تبقى اوفاريان، زي بعد التروما تبقى بانكرياتيك سودوسيست، زي ميزنتريك، زي ساعات هايدرونيفروزز، زي ساعات امارتي ديستندد يورينري بلادر. في سيستس كده في البطن هنقولهم مره ثانيه بعدين، وانتوا شفتوا معايا طبعا هيدات سيست قطاع. يبقى شاور عليها تاني بقى. فين الليفر؟ ورينا الليفر كده. فين الليفر اهو، مش عاوز كلام. والاورطه باينه. فين الاورطه؟ والاورطه اهي. الليفر مليان الفاسلز بتاعته، الفاسلز اللي هي غالبا دي البورتال راديكالز. فين المعده؟ ورينا المعده تاني. المعده ايوه امشي معاها. ورينا السيست اللي انا بقول عليها دي اهي، باينه قوي تحت اهي. المعده شايفين بقت نزوها لقدام. والناس دول تفتكروا يجي لهم ايه غير بطنهم اللي وارمه؟
اكيد ديسبيبسيا. ديسبيبسيا. وايه كمان صح؟ ياكلوا يشبعوا بسرعه، معدتهم مختصره لحاجه صغيره. انتوا عارفين الواحد عشان يقدر ياكل كويس لازم يكون عنده كاباسيتي للمعده، المعده تصغر ما ياكلش او يشبع بسرعه. يجي له ايرلي الشبع اسمه ايه؟ ساتايتي. يجي له ايرلي ساتايتي. وطبعا ممكن يرجع، لان معدته ممكن يبقى كومبريس، ممكن يرجع زي البانكرياس. زي ما البانكرياس يعمل كده، يضغط على المعده ويضغط على البلدك ويعمل الحاجات دي. طبعا ممكن تضغط على البلدك. ايه ده؟ دي صوره برضه ظريفه قوي. دي اتحطت امتى دي؟ تعالى يلا علق على دي يا احمد كمان. يلا يلا حبيبي عرضنا على دي. انا متاسف لا مش جاي قصادكم. يلا يا احمد قول يا حبيبي. ده البانكرياس. برضه البانكرياس شايفينه عامل ازاي؟ هيزي او بليرد. هيقولوا smudging of the plains. كلها بمعنى ان هو ويل ديفايند. حواليه ريمو فلويد صغير. لو في بتاع بيضه كده، في حاجه بيضه كده جنب الجول بلادر في الديودينا. ايوه دي رايد ان جي تيوب. انبوبه جايه من المناخير، نيزو جاستيك تيوب، وداخله جوه الاسوفجس ونازله جوه الستمك وواصله لغايه الديودينا. ما هو الناس دول بيبقى عندهم إلياس، مش انا ناكلهم، فهنحط لهم نحط لهم ان جي تيوب وندي لهم فلويدز ونخليهم ان بي او. ان بي او nothing per orum. بيقولوا على الكلام ده دريب اند سك. بيقولوا دريب اند سك. سك the fluid from the GIT and put an intravenous drip. بيقولوا عليه دريب اند سك. لان الناس اللي عندهم acute abdominal conditions قبل ما نقرر نعملهم عمليه لا نبتدي نعمل لهم الكلام ده، نخليهم ان بي او او نير باي ماوث. ان بي او nothing per orum. ونحط لهم ان جي تيوب ونخليهم يحصل فلويد الصدى. انسان obstruction، polycystitis، pancreatitis، مش عارف يعني perforated ulcer، الحاجات دي كلها. يبقى واضح فين الجول بلادر. شاور على الجول بلادر كده. شاور على الجول بلادر اهي. الجول بلادر اهي. شاور لي على البانكرياس اللي احنا بنقول عليه. البانكرياس اهو حواليه فلويد. ورينا ايه الحاجه اللي مبيضه اللي وراها دي. حاجه مبيضه وراها ماشيه. دي الرايل. الرايل اسم من اسماء الان جي تيوب، اسمها اسم الايكون بتاعتها، لكن اسمها الكبير نيزو جاستريك. اي انبوبه تدخل من المناخير توصل للمعده او الجنين بيسموه نيزو جاستريك. المفروض توصل للمعده لكن ساعات تدخل منها بالقصد او من غير قصد جوه الجدينه. طب ايه البس ده؟ ايه؟ السنك عامل بورتال بالظبط كده. فين الاورطه؟ شاور لنا على الاورطه كده. ادي الاورطه. وايه اللي معدي قدامها ده؟ في حاجه بيضاء معديه قدامها بالعرض. ده ايه؟ ده ايه بيساوي؟ صح؟ يمكن تكون صح. اللفت هنا فين صح؟ والحاجات اللي طالعه من الاورطه، في حاجه طالعه من الاورطه نفسها ورا اللفت هنا فين؟ حاجه مبيضه كده، نقطه بيضاء. ايوه ده رينا الارض. رينا الارض شاور عليه تاني. ايوه هو ده. طبعا الكوره باينه. الكوره طالعه من الاورطه وطالعه من قدام الاورطه. يعني انتوا عارفين الاورطه بتعدي ورا الديافرام. الاورطه كايتس دي بتبقى ان سنس مش بتبقى فورم في الديافرام، هي الاورطه ان سنس معديه وراه. الكوره شاور على الكوره مره كمان. يبقى شفتوا البانكرياتايتس وشفتوا النورمال بانكرياس ولفينا في الاناتومي، وشفتوا كمان باري بانكرياتيك فلويد كولكشن وسوسيست. الفرق بينهم ايه؟ التوقيت. الفرق بينهم الوقت. عشان نقول سيست لازم يبقى حواليها وور. قبل 6 اسابيع مفيش وور تبقى بيقولوا عليها باري بانكرياتيك فلويد كولكشن. كانوا زمان يقولوا عليها اكيوت سوسيست. بعد 6 اسابيع يسموها كرونيك سوسيست. بس دلوقتي بقينا نقول باري بانكرياتيك فلويد كولكشن وسودوسيستو بس. as a complication of trauma او acute pancreatitis. الاكيوت pancreatitis فيه حاجه ظريفه قوي بتحصل بعده. يجي pancreatitis وبعد كده يحصل له ايه؟ يا بيموت اعوذ بالله، يعني ممكن العين البني يموت، يا يفك ويرجع طبيعي خالص. البنكرياس يرجع للطبيعي بتاعه ما ياثرش عليه خالص. لكن الكرونيك مش كده.
الكرونيك اللي هم الناس اللي هم الكحول ابيوزرز، يجي لهم كرونيك بانكرياتايتس، يجي لهم ريكارنت اتاكس اوف بين والبانكرياس يبقى ديسترويد، يبقى مليان انتوكسيكيشن. ده هنشوف كمان دقيقتين. عاوزين بقى نطلع خلاص يا احمد، متشكر قوي قوي. دي تنتهي. هتلاقي حاجه ثانيه دي برضه ظريفه قوي لو نطلع دي هتبقى شكرا يا احمد. يا ريت اي واحد كنا ممكن تكبر واحد فيهم هتبقى هايله. لو كنا نعرف بقى مش هنضيع فيها وقت عشان دي نفس الحاجه، دي نفس الحاجه، دي برضه سيست ورا المعده، برضه دي بانكرياتيك سودوسيست. يمكن باينه اكتر. ممكن تجيب الفيلم معلش اللي هو على اليمين فوق، اللي هو فيه المعده، الريم بتاع المعده اللي باين اكتر. باينه برضه السيست اللي هي زقه المعده لقدام. هنا مفيش صبغه واضحه، لكن الثاني كان فيه صبغه واضحه قوي فكانت موضحاها. انا الكلام هي مش شايفينها. pancreatic pseudocysts. The diseases of the pancreas in general, if they're in the head, لو كانوا in the head بيجوا ممكن طبعا بين الفيتر باك، لكن اكثر من كده بيضغطوا على البايدكت ويعملوا جوندس، بيضغطوا على الجدينم ويعملوا طلارك اوبستراكشن. والديزيز بتاعت البانكرياس كمان بتضغط على السنيك فين، بتضغط على السنيك فين. لما بتضغط على السنيك فين تقوم تعمل بورتال هايبرتنشن لوكالايزد للجاستريك فاندس، يقول عليه سيجمنتال او لوكالايزد بورتال هايبرتنشن، مش البورتال هايبرتنشن بتاع اللي هو الليفر سيروزز والكلام ده، لا يبقى لوكالايزد بس. سبانيك فين ثرومبوزز، انتوا عارفين الشورت جاستريك فينز اللي هم بيسبلاي او بيدين الفندس بيبقوا دريند انتو ذا سبانيك فين. فالبانكرياس له برزنتيشن معروف، يجي بجوندس، يجي بكالوريك اوبستراكشن، يجي ببورتال هايبرتنشن، يجي ببين الفلتر باك. انتوا عارفين اللي هو اللينينج فورورز بيعمل له ريليف. الهيد تعمل الجوندس والباردينين اوبستراكشن، لكن البودي والتاني يعملوا بس وجع. عشان كده بنلاقي تشخيص صعب اكتر من الهيد. الكانسر والحاجات الثانيه باينه قوي قوي قوي. السيست باينه. هنشاور على حاجه ولا ايه؟ نشاور، ما نشاورش ليه؟ ادي السبين باين الكبير شويه، وادي الليفر، وادي الاورطه، وادي السيست، وادي المعده. طبعا عاوزين نبقى اكتر اطمئنانا للتشخيص، عاوزين ندي صبغه للعين عشان نشوف فعلا ان دي مش حاجه تبع المعده بس، مش شكلهاش كده. يبقى another pancreatic pseudocyst. pseudocyst pancreatitis acute ونورمال اناتومي ونورمال بانكرياس. هنبص بقى على، معرفش الفيلم ده يمكن ده عشان احنا مولعين ده قوي ولا ايه؟ مش عارف ده. بس لو تبصوا كده تلاقوا في البانكرياس ده في كالسيفيكيشن. شايفين ده pancreatic calcification. الكرونيك بانكرياتايتس يفرق عن الاكيوت. الكرونيك يدي بين، وعشان بيدستروي البانكرياس فيدي ايه؟ لما واحد يبقى عنده بانكرياتايتس بيدستروي الاكزوكراين فانكشن يبقى عنده ستياتوريا، يعني الانسان يبقى عنده داريه. فيقولوا الاكيوت يعمل بين وفوميتنج، والكرونيك يعمل بين ودايريا. طبعا غير الدايابيتس عشان بيدستروي الاندوكراين فانكشن. قول البانكرياتايتس ممكن ما تجيش بعد 6 اسابيع. الايه؟ البانكرياتايتس
ممكن ما يجيش برزنتيشن بعد 6 اسابيع الا بعد 6 اسابيع بيزودوا سيست. لا لا فيري انلايكلي ان يحصل كده. لا ممكن برضه تعالجوا البنزو سيستم. السيست دي هتبقى بسبب الليك اوف البانكرياتيك انزيمز من البانكرياس. انت ما بتعملهاش حاجه، انت بتستنى على الانفلاميشن سبسايد. فممكن قوي رغم انك تعالجه، انت بتعالجه بتقلل له بس الهايبوفوليميا اساسا، ويمكن محتاج طبعا فنتيليشن وكده لانه بيأثر على البودي سيستمز كلها. موضوع مش عايزين نتكلم عليه قوي دلوقتي. لكن البانكرياتايتس بيقولوا عليه 4 انواع. طبعا مش غير يقول بانكرياتايتس، انا غير يوريكم الاشعاعات بس بالمره. كانت 7 انواع. الاكيوت اللي هو يجي ويخف خالص. يخف خالص يعني يرجع معانا لنورمال بانكرياس، نورمال اندوكراين واكزوكراين. واهم سبب له ايه؟ اهم سبب للاكيوت بانكرياتايتس لا مش تروما. ايه؟ ايه؟ a stone in the gallbladder that sits into the ampulla of water. فهو ده فعلا الموست كومن كوز. لكن الموست كومن كوز اوف كرونيك بانكرياتايتس از الكحول. ولما نقول اوفرول ايه التو موست كومن كوزز اوف بانكرياتايتس يبقى الكحوليزم، الكحول وجولد ستون. بانكرياتايتس الاثنين المشهورين. في الجي اي تي كده اثنينات كتير. مش عارف ايه التو موست كومن كوزز اوف ايه وايه وايه. اثنينات كتير قوي. لان النوع البانكرياتايتس التو موست كومن كوزز الالكحول يعمل كرونيك، والاكيوت يعمل قصدي الجولد ستونز تعمل اكيوت. لما ستون من الجول بلادر تنزل في الباي داكت وتبقى امباكتد في الامبولا، ويبقى دي يات انذر كومبليكيشن اوف جولد ستونز. السؤال لسه جاي. انا ليه 5 نمر لسه جاي، لسه يوم الثلاث اول امبارح اول سؤال كده انيوميريت كومبليكيشنز اوف جولد ستونز. فاحنا قلنا منهم 2 طبعا كيتوسايتس او 3 وجولد ستون إلياس وبانكرياتايتس. لما واحده يجي لها ريكارنت اتاكس او اكيوت بانكرياتايتس يقول عليها اكيوت ريلاكسنج. يعني ممكن الاكيوت بانكرياتايتس يجي بريكارنت اتاكس. الكرونيك بانكرياتايتس يدستروي البانكرياتيك اكزوكراين والمكرون فانكشن، يعمل دايابيتس كمان سيتوريا ويعمل كالسيفيكيشن ويجي له attacks of pancreatitis superimposed on this destroyed pancreas. يقول لها chronic relapsing pancreatitis. ادي الكالسيفيكيشن باين. الكالسيفيكيشن اهو بصوا فين اهو متصوره. صورتوها دلوقتي هتظهر يعني باينه. ماشيين كده الفيلم اهو ما اعرفش باين على الفيلم الموجود على الشاشه الثانيه دي ولا لا. مش باين قوي. يبقى نبص على حاجه ثانيه بعد كده. دي فين الظرف بتاع الشرير ده؟ مش عارف. النهارده منظمين قوي قوي بطريقه غير طبيعيه. هنخرج بره النص شويه عشان نرفع بس الكلام اللي ممكن يبقى ممكن تشوفوا معايا الصوره دي قبل كده. ايوه دي طب محمد بيقول بصوا الاورطه اللي كنا بنتكلم عليها. لو تشوفوا الاورطه من فوق بصوا الاورطه كانت عامله ايه اهي. ده كراس وده كراس. احنا قلبنا احنا كنا مقلوبه ده معدوله. لكن بعد كده الاورطه يحصل لها تغير رهيب وتكبر قوي اهي. شايفينها بتتعامل ازاي؟ الاورطه بعد ما كانت حجمها 3 سم بقت حجمها مش عارف كبيره قوي اهي. بقت ممكن الواحد يقيسها حتى عامله برج عن كده زي ما هو. مين يعرف يقول لي 4 فايندنجز في الاورتيك انيوريزم ده؟ طبعا ده اورتيك انيوريزم. مين هيقول لي 4 فايندنجز؟ مين يا جماعه؟ طيب كفايه يطلع لهم لي. حابب تطلع تقولهم؟ تعال يا رياض تعال. يلا تعال شاور عليهم. ده انا مستني واحد بس. يلا ايه الحاجات ال4 اللي جايين كلكم شايفينهم؟ تعالى يا رياض على جنب على
جنب عشان يعرفوا يشوفوا نيورال ثرومبس. الرمادي نيورال ثرومبس. نيورال ثرومبس عشان كده الانيوريزم ده بيمبولايز بيدي اكيد اسكيميا في رجلين، ولا لو كان سبليمنت في الايد، ولا لو كان في الكراتب في المخ. فهو نيورال ثرومبس رمادي. وبعدين الفرتبرا كومبريست، الفرتبرا مضغوط عليها عشان كده يجوا بايه؟ بباك بين. يجوا بباك بين. البادي تتاكل، الديسك تفضل سليمه، الديسك تفضل سليمه ما تاثرش عشان هي ايه ماسكه. يجوا بباك بين. ده احنا بنعمل كلام نظري كتير الحمد لله مع الصور دي، يعني مش بس اشعاعات. طب وايه كمان؟ بلاش هتصعبها علينا. لكن طب ايه البيضه، ايه الحته البيضه اللي في الوسط دي؟ في حته بيضه في الوسط في الانيوريزم. ده الحته اللي ماشي فيها الدم فخدت صبغه. يعني الانيوريزم ده كله مش ماشي فيه فلو، ده الحته بس القدامانيه اللي فوق دي هي اللي ماشيه فيها فلو، الباقي حواليه ثرومبس عند الوول نيورال يعني. فدي كلها دي الحته اللي فيها الصبغه. طبعا ممكن تكون كلها فيها صبغه، ممكن ساعات، بس مش في الاورطه. الانيوريزم كله يتسد، كله يتسد يبقى ثرومبوز ويدي طبعا اكيد اسكيميا، بس مش بالامبوليزم، بالثرومبوز. طيب وفي ناقص حاجه واحده كمان، ماكرو كالسيفيكيشن. في فلاكس اوف كالسيفيكيشن. بص في الصف ايوه الأور كالسيفايد، الأور فيها نقط كالسيوم. طبعا العين ده هيبريزنت بابدومين لامب ولو هو نبيه كفايه، او دي بالسيتايل. ممكن يجي برجليه مسدوده فيها اكيد اسكيميا، او ممكن اعوذ بالله الانيوريزم بتاعه ايه؟ يرابتشر. واذا كان رابتشر يبقى دي بتبقى ايمرجنسي لو لحقناه، لو لحق جلد. هاي يا رياض كويس قوي قوي قوي. رياض ده عمل 4 حاجات: نيورال ثرومبس، فلو انسايد انيوريزم، كالسيفايد وول، اند ايروبيك فيرتبرا او فيرتبرا يعني. دكتور هنشغل. حد عاوز يقول حاجه؟ قول بس انا اباب الليفل بتاع الرينال ارتري ولا بيلو الليفل؟ لا ده انفرا رينال، ده واطي قوي قوي قوي. محمد بيسال سؤال نبيل جدا طبعا، بيقول ده فوق ولا تحت؟ رينال ارتري، الرينال ارتري الليفل هنا في حاجات متفرعه شايفينها، شايفين الحاجات اللي جوه، شايفين الحاجات دي اهي. وطبعا دي المعده كبيره ودايليتد، الليفر حواليه لو تشوفوا ده، شايفين ده الريم ده هو فوق باين اهو، ده ما كانش موجود في اي فيلم شفناه قبل كده. ده فري فلويد جوه البطن. يعني لو كان واحد مخبوط في بطنه ده هيموبرتونيوم ولا باول كونتنس، لو واحد عنده مالجنسي ولا سيروزس ولا حاجه يبقى ايه؟ يبقى سايتس بالظبط كده. ما فيهوش الريم ده، شايفينه كلكم مش كده؟ شايفه يا محمد ولا لا؟ والمعده كبيره اهي، المعده دي كبيره، والليفر مليان حاجات هايبودنس. الحقيقه جد ده بجد قصدي مسوده قوي قوي. دول طبعا من ده هنا، ده الحته دي ده اليمين والحته دي، وده هنا بس بتاعت الليفر باينه اهي، متصوره واضحه. ولا ممكن تكون حتى في الحاجات اللي بقول عليها. ايه الليجن اللي عند الراجل ده؟ ايه الحاجات الدايليتد جوه الليفر بتاعه؟ دول دايليتد انتراهيباتيك بيلياري راديكلز، بيقولوا عليهم IHBR. ده شفناهم مره قبل كده. احنا النهارده شفنا البانكرياس، شفنا البانكرياتايتس الاكيوت والكالسيفيكيشن والسودوسيست. كنا عاوزين نشوف كانسر، هذا هنشوفها حالا دلوقتي. بس دول البيلياري راديكلز دول دايليتد. بيلياري راديكلز ار نوت نورمالي سين. دول بيقولوا عليهم IHBR انتراهيباتيك بيلياري راديكلز. بس دول مش بس كده، ده فيهم هواء، فيهم هواء، لانها الهواء مسود قوي. بيقولوا عليها ايه لما البيلياري تري يبقى فيها هواء؟ نوموبيليا. يقول عليها نوموبيليا او ايروبيليا. نومو مش نومو يعني هواء، او ايروبيليا او نوموبيليا.
طبعا دي بتبقى ريليتد لايه؟ ريليتد للجولد ستون ايلس اللي قلناها. العيان اللي عنده جولد ستون وهيباتوكوليسيستايتس بعدين الجولد ده الانفين لازم تدينا مع الفيس ده ثم الجولد ستون تنزل في الجديد تسد الترن الاليم، لكن الهواء بتاع الجديد كمان يطلع جوه الليل دي وياخد دخل فيها هواء يوم يعمل نوموبيليا. دكتور هو فين السبرين وفين بقيه الحاجات اللي على الشمال؟ ما فيش اي حاجه خالص غير أسامة باين من حاول السبرين. يطلع حاجة مش باينة لما نشوف كده فين مش عارف فين بقية الحاجات. دكتور هو في سبب اساسا ان الاستومك دايليت قوي كده؟ في ايه؟ سبب لان الاستومك دايليتد قوي. دي حجم عالي. هو كان عنده كانسر غير بانكرياس بس عنده بايباس كانسر. لا مش شايف لا اهو بص يا أسامة لو هتشوف السكين هتلاقي السكين اهو موجود في مكان ما هنا، لكن العين ده مليان لو تاخدوا بالكم ده ثابت شخص ودول باور لوكس ده كله ميه ده كله فلويد، ده كله يعني الباور لوكس بتاعته عايمه في فلويد، يعني عنده اسايتس، عنده مالجنت اسايتس وعنده كانسر بانكرياس وعنده دلوقتي مليان اسايتس وعملنا له زي ما بيقولوا باي باس ما بين البازر وما بين الانتستين عشان يدرين البايل. يعني العيان اللي عنده كانسر بانكرياس بيحاول يشيلها، لو ما عرفتش يشيلها بنعمل له زي ما بيقولوا بيلي انتريك باي باس ما بين الانتستين وما بين البايل داكت عشان تدرين البايل. خدوا راحه بقى 5 دقايق كده، خدوا راحه 5 دقايق عشان احنا ده بيدينا محاوط الهيرو بالبانكرياس، والحته المدلة اللي وراه دي الستاي جرين عامله بورتال السكريبنز الثاني دي الاورطه، لكن هنا في دايره وحتى عمل لها دايمنشنز دايليتد في ورا الهيرو بالبانكرياس او اكشلي في الهيد. شايفينها الدايره دي الدايره دي طبعا دي اداليتد كومن بايل داكت. الكومن بايل داكت الكالب بتاع الطبيعي بيبقى حاجه بتاعت 3 مللي 4 مللي، بتبقى دايما اقل من 7 او 8 مللي، لكن هنا حاجه وصلت مش عارف سنتي ونص 2 سنتي، فدي اهي دي دايليتد بايل داكت. لو شفنا الليفر بتاعه مش باين هنا في حاجه، لكن هو مكبر الحته بتاعت ممكن يكبر زي ما هو عاوز، مكبر حته الهيرو البانكرياس اللي فيها دايليتد بايل داكت اللي متحوطه بالمدينه. مش شايفينها لحد ما ولا ايه؟ والبين اللي معدي ورا البانكرياس اهو ده اللي هو تستنك بعد كده يبقى الكورتر. نعم لو ايه؟ لو ريتنشن سيست في البانكرياس حتى تانية، لكن يعني ممكن تطلع كده، لكن دي مكان البايل داكت قوي. دي حاجه شفتوا منها كتير، المعده منسوقه لفوق فيها فلو دبل، وهي شايفين فيها سيست في البطن سودو سيست. شايفين قد ايه؟ سيست كبيره قوي قوي قوي. بانكرياتيك سودو سيست واخده كل البطن. في حته معده فوق زي الهلال ووراها كل الحته دي سيست كبيره قوي موجوده جوه الجسر ساعد. فدي بانكرياتيك سودو سيست مش مهم على فكره دلوقتي. المناظر دي اللي هي الليفر اللي مليان برانشنج وورم لايك ستراكشرز هايبودنس، دول كلهم بيبقوا دايليتد بيلي راديكالز. شايفين منظرهم اهو دي كل دي طبعا معاهم انتوا عارفين البورتال راديكالز والبيلي راديكالز بيمشوا مع بعض. البورتال تراكس والبورتال راديكالز المفروض يبقوا ورا البيلري زي ما بيكتبوا في البورتال هيباتس،
البال دكت يبقى قدام والهيباتيك ارتري يبقى قدام ولا الشمال والبورتال فين يبقى ورا. فالريليشن من تاني في حاجات بيضة ورا الحاجات السوداء. طبعا دول ما فيهمش هواء. الجات بلاك اللي شفتوها كان من دقيقتين كانت سوداء قوي، دي رمادي بس او ما هياش جات بلاك اهي. كل دول دايليتد انترفينال راديكلز ودي البورتال راديكلز. لو نزلنا تحت شويه بصوا دي الجول بلادر كبيره وجواها فيها حصوه في الجول بلادر مش في البلدر. الحصوه في الجول بلادر عمرها ما تعمل حصوه في الجول بس الا لو سندروم مخصوص كده مش هنقوله دلوقتي. بس دي راديو اوبيك جول ستون اهي. طبعا دي ممكن تبان في البرين فيلم راديو لوسن بس السي تي عشان حساس قوي يبينها باللون ده. شايفينها؟ ادي الحصوه اهي. بس في حاجه ثانيه اهم من كده، الجدينم. ده الجدينم، دي المعده، ده الجدينم كومبريست اهو. في الهيد البانكرياس في ماس، في كوره في الهيد البانكرياس عامله كومبريشن للجدينم. شايفين الجدينم بيضيق ازاي؟ طبعا ولا دي سيست ولا حجمها كبير. ادي المعده ودي المعده البالورس بعد كده الجدينم واهي ادي الماس اهي. دي طبعا عنده obstructive jaundice بسبب head pancreatic tumor. البنكرياس في ماس في الهيد عامله له obstructive jaundice باينه قوي هنا حتى. ده باينه بصوا باينه ايه باين فيها حتى. ادي دي الكوره الرمادي اللي ورا الهيد فوق شويه دي الباي دكت ده ليتر بس طبعا مش باين حلو زي المره اللي فاتت. اهي لو بصيتوا شويه دققتوا لو دي الباي دكت ودي النيجر اللي فيه العمل الكومبريشن اهو. بعد كده الباي دكت بتختفي اهو وباين قوي هنا وضغط على اليمين عشان كده الناس دول يجي لهم زي ما كنا بنقول جوندس ويجي لهم بالور اوبستراكشن ده يرجعوا. اوكي ايه دي؟ بانكرياتيك سوسيست. لا انا عاوز اسمع صوت اقوى من كده. مين عبد الفتاح؟ تعرف الفتاح؟ تعالى لما اخد راندم سامبل كده واشوف عبد الفتاح عارف ولا بيضحك عليا وقاعد بعيد. مش عارف مين ابعد واحد قاعد في القطب الشمالي ده. محمد اسف. طيب يلا يا عبد الفتاح ورينا كده ايه السي دي ده. طبعا سي دي مش اجزاء الجلسه على البطن من الكلام المقدمه دي. برافو عليك. فين المعده؟ ورينا المعده. فين المعده؟ ادي المعده واضحه قوي اهي بقت عامله زي الهلال مضغوطه فيها صدره. فين الاير فلو دبل بتاعها؟ الاير فلو دبل. برافو عليك. ده طبيعي وطبيعي بنقول عليه جاستيك اير بابل. او لو واحد واقف يبقى اير فلو دبل، لو نايم يبقى اير بابل، لكن لو هو واقف يبقى جاستيك اير فلو دبل. برافو عليك تمام. فين السيستم اللي بتقول عليها دي؟ اهي بالظبط واضحه قوي قوي ما فيهاش اي كلام. ساعات دول يلخبطونا مع سيستيك بانكرياتيك نيوبلازمز ولا هنا ده هناخد منهم بايوبسي نشوف فيهم هيومر ولا هم سيستس فعلا. السكيل فين اللي بنحسب عليه؟ فين السكيل؟ اهو سكيل ده شكله 10 سم. شوف حجمها قد ايه من جنب للجنب من قدام لورا. لو عاوز تشوف طولها قد ايه شوفها بينها بكام مقطع. المقاطع من تحت تخنه قد ايه؟ المقاطع بتاعتها من تخنه اول 5 مللي ل 10. ولو عايزين نصغر قوي ممكن ناخدها تخن مللي بس نشوف حاجات فيري فاين. دي كانت تروماتيك سيست وطفل على حسب ما انا فاكر. استنى يا عبد الفتاح لما اشوفك
عارف اللي انا بقوله ده ولا قاعد كده لو كان عندكم وقت تبقوا تقروا البنكرياتايتس النهائي تقروه مش هتذاكروه، ما ينفعش تقروه، ما ينفعش الواحد يبقى النهارده مش عارف حاجه بكره يعرفها يذاكرها خالص مع اخوات، اتعرف عليها بس الاول، جاي يرجع لها مره ثانيه وثالثه ورابعه لغايه ما يعرف عليها. لا بتفتح قول يا حبيبي ده سيدي على النص. ايه ده ليك انت فاكر بيها ديكنز تفتكر وانت قلت ايه انت لما تقوم طب اللي بتقوله الطبيعه اهو ما فيش كلام ده فيشر ده فيشر بين الراجل ولا لا مش في ايه بعد كده بص بص الحته بتاعت لوحده ازاي ورا المعده البنكرياس بالظبط كده شايف ازاي بقت نيرف وسمادج وبعد كده بانت قوي بس خليك على جنب تحت فضلك على قد ما تقدر عشان يقدروا يشوفوا. ايوه وكملت على ايه؟ كملت على ايه تحت من الفيلم اللي بعد كده وانت لازم تقف على جنب او تشاور بقى بايدك الطويله دي اشاور بيها. ايوه فين نكملها فين الليجن انت شفته؟ حطه جوه حط لا على ايدك اليمين شويه او امشي معاها ناحيتك بقى امشي معاها ناحيتك في مقطع تاني لا اهي وهي كمان دي برضه صوت سيست بس فيها ايه المره دي؟ فلويد ليفل فلويد ليفل تبقى الاحتماليه حاجه من الاثنين اما دي بقى انفكتد يا اما حد حاول ياسبريت بقى فيها فلويد ليفل المفروض يكون فيها فلويد ليفل تبقى دي انفكتد بجاسمونيك اورجانيزمز يا اما حد حاول يشفطها ودخل فيها هواء وعمل شفط يبقى دي بقى انفكتد بانكرياتيك سيست. انت لسه مكمل؟ هكمل يلا قول لي ايه اللي باين هنا واحنا فين؟ احنا فين تاني جزء من البطن؟ قول لي ايه ده؟ ايه صوت ايه دول؟ ايه الصوتين اللي على الجنب اللي تحت دول؟ لا دول دي اسمهم سكانوجرام دول قلنا دايما السي دي يبقى فيه في فيلم الافلام بتاعته افلام عاديه موري هو قاطع فين بالظبط اسمهم سكانوجرام. ده سكانوجرام اهو والسكيل وري شاور على السكيل سكيل واضح قوي اهو 5 سم واضحين يقعد يعرف بقى يقيس اي حاجه زي ما هو عاوز عشان الواحد ياخد البطن كلها لازم تيجي في الشست. احنا هنا فين في البطن؟ فين في البطن؟ انهي جزء من البطن ده؟ يعني ده ابر ولا لور ابدومن؟ لور. فين الايليك كلاس ابتدى يبان؟ الايليك كلاس بان؟ ايوه طب انا اللي قلت لا فريق الصار ولا اهو بقى ما هو بيكبر فاحنا هنا دلوقتي احنا تحت في اللور ابدومن هي ندخل على الجينيا كربون. بص بقى في طريق الانتستن كده طريق الانتستن اهي الابيض ده اهي لكن في لوبس منها مش واخده صبغه اللي جاء الناحيه ده لا ده واخد صبغه. ايوه ده لا ده الفيلم هو ده لكن اللوب اللي فوقه اللي انت شاورت عليه في كوره بيضه جواه كوره بيضه جواه ده جول ستون هيلز دي جول ستون هيلز عشان كده اللي بعدها جول ستون هيلز ادينا خلصنا حكايته. واحده ست عندها ستون في الجول بلادر الجول بلادر تبقى انفلام الانفلاميشن ممكن تنتهي فيستر ستريت ثرو ذا دينا الحصوه الصغيره اللي تنزل عن طريق الكلى الفاطر تبقى صغيره قوي فتنزل مع الستولز. انتوا عارفين ده سيناريو نوت انكومن احنا بنخلص خلاص
فاضلنا كده 3-4 دقايق وتنطلق الحمد لله. واحده عيانه تيجي عندها بيلي ريكوليك، يعني هتصفر يومين 3 وبعد كده كله يروح. نعمل لها الترا ساوند، ما عندهاش ستونز لكن عندها دايليتد بيلي ريتري. ده جالها ايه ده؟ جالها transient jaundice while the stone was going down, passing down, too small to obstruct the intestine. لكن الستون اللي تسد الانتستين اللي تنزل عن طريق فيستولا عشان تبقى كبيره، فتيجي تقفل اضيق حتى من الانتستين. اضيق حتى من الانتستين معروفه هي الترمينيه على بعد 20 سم من الابيسيكال فالف، تقوم تسد الانتستين في النقطه دي. لازم تبقى عن طريق فيستولا. لو دققنا في البلين فيلم بتاعها يمكن نلاقي هواء جوه البيلي ريتري. يعني لما الواحد يلاقي واحده عندها انسان سكشن يبص على اشعتها يلاقي فيها نوبيليا، يقول بس الحاول عندها جولسون هيلز او يسسبكت ذات فيري ماتش. مش لازم نشوف صوره حلوه زي دي. انا بجيب لكم حاجات عشان الموضوع يبقى ستريس وفيكم بعد كده. يبقى لما تقروا جولسون هيليس عدي بانكرياتايتس عملناه، سودوسيست بيتكلم عن ايه؟ اورتيك انيوريزم بيتكلم عن حاجه ثانيه. بس فاهم الموضوع سهل للدرجه دي. مش لازم يجي لكم في امتحان جولسون هيليس، مش هيجي، بس عشان تبقوا عارفينه. تسيب الجراحه كلها. اوكي ورينا تاني مره تاني نشاور عليها اهي واضحه قوي قوي قوي. بتاع كوره بيضاء عايمه في الانتستين. وده بيقول ايه؟ كونها عايمه بيقول انها مش بتسد قوي، تسد وتفك وتسد وتفك، لان هي كده هي طايره، فمش مش هتامباكت وتفضل امباكتد. هتامباكت وممكن تديس امباكت فتدي انستراكشن اون اند اوف، ما بقاش كونتينيوس او ما بقاش يعني بروجريسيف. لسه نشوف حاجه من بره كمان، ده لسه عندنا وقت طويل قوي. ليه كده؟ خلاص يا ده انتهى. عملت برفورمانس يعني مبسوط بيه جدا، ما تحكش عليها كتير كده. هنقف عند الفاكرس خلاص، نبص على حاجات كده 2-3 تانيين. هنحط دول على جنب. فاكرس وليفر شفناهم الحمد لله. وبعدين بقى المره الجايه انا اعتقد ان انا هبتدي اديلكم وصفه مش عارف بس اعتقد كده. دي احنا نشرب ايه زيها يسموها هي دي. كانت فعلا لا اصلا ليها سوفت وير. لا يعني هو اللي بيفهم انا فاهم. دي هيئه سي تي عندكم فيلمين ونقعد ونكمل الاسبوع الجاي ان شاء الله. نكمل نشوف انا عندي حاجات ثانيه ولا في السي تيز ولا لا. نبتدي وصف ايميجنج، نبتدي ارتريز والحاجات دي. ما كانت هي الصوره راحت ايه اللي حصل لها؟ ماتت ولا ايه؟ ليه الصغيره دي كانت هايله؟ دي كانت هايله زي ما هي كده، كانت حلوه قوي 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 قوي. ده ستين كبير. ده دي اليمين. لا الصوره دي متصوره صح، دي معروضه صح. ده الليفر ده سبين كبير، وسبين زي ما انتم شايفين مليان. عاوز اصوريها شويه ممكن كانت اوضح حاجه متصوره. مليان فوكال ديفكتس. ده مش هوموجينس. ايه التشخيص؟ تفتكر انت اسمك ايه؟ ايه هي بتفتكر؟ بالكومن سنس. كومن سنس فوق النوليدج. كومن سنس. اقول ايه؟
ايه؟ ميتاستاسيس. لو كان ليفر كنا قلنا كده على طول. ليمفوما. لكن كنا سبين يبقى نقول ليمفوما اكتر. يبقى الاول واحد يقول ليمفوما قبل ما يقول ميتاستاسيس. ممكن بس قليل. الليفر طبعا على طول يبقى ميتاستاسيس، لكن السبين يبقى ليمفوما الاول. ممكن يبقى مالتيبل ابسيسز، ممكن يبقى كيمين، لكن الليمفوما تيجي اول حاجه. عنده ليمفوما كتير قوي. وبعدين احنا حتى ممكن ناخد بيركيتينيوس بابسي فروم ذا سبين. ايفن ده كان لسه عندنا من اسبوعين كده واحد خدوا له سبين بابسي ونزل فتحناها عملنا سبينكتومي. يحصل طبعا. ده واضحه قوي. ده واضحه قوي من بعيد. ايهاب شايفها كويس؟ ما بتفتحش شايفها هتطلع رايحه فين؟ وانتوا يا جماعه ابعد حد شايفها واضحه قوي مليانه فوق الديفكتس في السبين. شفتوا معايا مره قبل كده ديفيوز سبين وميجالي، شفتوا سنيك سيست وابسس وتروما ودي فوق الديفكتس، وشفتوا هالات سيست في الليفر، وشفتوا ليفر ابسس، وشفتوا تالي ديبوزيتس، وشفتوا ليفر تروما، وشفتوا هايبر تروما، وشفتوا بوست كيدني، وشفتوا بوليسيستيك كيدني، وشفتوا الرينال سيست، والحمد لله شفتوا البانكرياتايتس النهارده. وهنختم بالفيلم الموجود. شكرا يا آية، متشكر قوي. هنشوف الفيلم الاخير ده طبعا سي تي على الهيد. السي تي هو ملك الايمجنج، ما حدش بيقدر ينازعه طبعا، ما حدش بيقدر يبقى كويس في كل حاجه، فهو احسن واحد. لكن طبعا الام ار اي واحده منه حاجات صغيره، لكن السي تي طبعا هو عموما هو متهيألي كده ان هو الكينج اوف الايمجز كلها. فالفيلم ده على الراس، ممكن بقى تصور الراس، ممكن تصور الرقبه، الدراع، البطن، الصدر، البلبس، اي حاجه هو عاوزها طبعا. وده سي تي هيد. بعد التروما بنعمل سي تي، نعمل سي تي مش ام ار اي. لو كان تيومر بنعمل ام ار اي. الفرق اللي باين، بصوا الفرق بين الفيلم ده والفيلم ده سوفت تيشو ويندو، ده بون ويندو. قلنا مره قبل كده السي تي بيقدر يميز ما بين دنسيز العين ما تقدرش عليها، يقدر يميز بين رينج كبير قوي. اذا كنا عايزين نشوف العظم بالوانه، يعني نطمس البرين، عايزين نشوف البرين بتفاصيله ونخلي العظم كله ابيض، اللي هي الكونسيبت بتاع الويندوز، زي ما بنعمل في اللانجز. عايزين نشوف اللانجز بتفاصيلها، الميديستان يبان كله على بعض ابيض. عاوزين نشوف الميديستان بتفاصيله، البلان كلها كان على بعضها سودا. انتوا عارفين فكره ان الريز بتبقى اتنيويتد. اذا كنا مدين ريز تبقى اتنيويتد باي ذا لانج، ما تعديهاش اكيد السوفت تيشو بتاعت الساينم هتعملها اتنيويشن خالص، هتبقى مبيضه خالص. فده اللي تحت دول بون ويندوز، اللي فوق دول برين ويندوز او سوفت تيشو ويندوز. طبعا ده واحد واخد خرطوش في راسه، واحد مليانه. شايفين الكارتريدج الباليتس دي؟ ده واحد واخد الخرطوش اسمه شوت جان، اسمه شوت جان، مش جان شوت. الجان شوت الطلقه العاديه، لكن اسمه ده شوت جان. يبقى مليان باليتس صغيره كده، يبقى في خروم كتيره قوي في الجلد. طبعا انا مش جايبها عشان الشوت جان، يعني انا جايبها عشان اوريكم ايه. بصوا بقى المنظر ده، طبعا باين قوي الشوت جان دي واقفه اهي. بصوا اهي، ميزتهم انهم ما لهمش بنتريشن، مش بيبنتريت، يقفوا على السيرفس. لكن طبعا لو حد جاب خرطوش وحطه على راس البني ادم هتخترق، لكن من بعيد مش بيعملوا مشاكل كتير، بيعملوا مشاكل في الجلد بس. لكن بصوا انا جايبها ليه؟ شايفين المنظر ده؟ شايفين الستريكس دي؟ في ستريكس كده، شايفينهم؟ دي ارتفاكت عشان دول ارتيفاكتس، دول عشان الميتال بتاع الباليتس. فشايفين الخطوط دي كلها؟ دي ارتيفاكتس، دي مش حاجه حقيقيه، دي غلطه في الصوره بسبب الهابي راديو اوباسيفيكيشن بتاع الباليتس. شايفين في خطوط كده؟ الخطوط دي منظر الارتيفاكتس اللي انا بقول لكم عليها. شايفينها فوق اهي، باينه هنا، باينه هنا قوي اهي، وهنا الخط ده كله ده ولا حاجه، والخط ده ارتيفاكتس بسبب الاوباسيتي بتاعت الباليتس. هنقف عند كده بقى النهارده، واشوفكم ان شاء الله الاسبوع الجاي في الايمجز ان شاء الله.